مع 3G هنا كاين الانترنت؟ والو ما كانش. ما كانش. كانش. الانترنت ما كانش هنا. كانش. انت وين تدرست؟ ايه متوسط. وين سنة؟ سنة ثالثة. واش راك تشوف في قرية لبويق؟ وشنو النقائص في قرية لبويق؟ وشنو؟ كاع ناقصين، ناقص مستشفيات، ناقص اسعاف، طرق، واش تقول للمجلس الجاي، المجلس الجاي تاع البلدية واش تقول له انت؟ يخدمون الطرق وديرنا مستشفى، يجبونا سيارة اسعاف. يعطيك الصحة.